ها سكت. دابا اذا بداو يشوفوك هوك سكنتي في هاد السكينة زوينه. دابا ينوض عقلوا على ستاسو، ما نكملش، انا عارفه راسي وعارفه زهري كي داير. دابا ينوضوا من هنا ومن هنا ويقولوا شو هذيك الدار اللي كريت فاش داروا ليا مع مولات الدار. ما يمكنش على حق وسم على في عباد الله، ما يمكنش بحال هادشي راه كي درتي طياره. بحال انا دابا سكنت في هاد السكينة نقية هكا، وفاش دخلت ليها هكا وقلت شوف انا بقى فيا الحال، كنقول شوف انا فين نعس، البلاصة اللي نعس فيها نكون فيها. شوفوا الكبس هذا، كنقول شوفي دارنا، والدي فين باقي كينعسو، فين كيسكنوا، فين هادي. كنقول يعني ماشي فرحانه، فرحانة شي، ولكن كنقول لا انا نقدر نكون فرحانة ونعسه مزيان وهذا، ولكن دارنا مساكن، اقسم بالله صرت انا كنقول ما تكملش فرحتي، فهمتي؟ حيت ولا بغيتي تشري فرماج ولا شي حاجة ولا تمشي تشري شي حاجه، كنبقى نفكر، كنقول انا كناكل هادي وهادي وهادي، مساكن كانوا ما ياكلوش. ولكن فهمتي انا كنعاون دارنا وهذا، كرهت لحمي نعطيه لهم، داكشي اللي عندي نعطيه لهم. الحمد لله، داكشي علاش ربي عمرو يخيبني، الحمد لله. صرصوني، شكرا لكم بزاف، الله يسهل عليكم، الله يوفقكم، الله يفرحكم. قريت الكومونتيرات زوينين، قريت دوك الكومونتيرات، الناس اللي كيبغيوك والناس اللي كيساندوك والناس، وبالفضل ديالهم وبالفضل الكومونتيرات وبالفضل بزاف الناس اللي كيصيفطوا لي رسائل والناس اللي عاونوني. انا ما عمرني ننسى الخير ديالكم في الخاص، الناس اللي كيرسلوا لي في الخاص وكيعاونوني ووقفوا معايا والداعمين، هادشي كامل بفضل ديالهم. يعني انا عمرني ننسى شي حد. اما هادوك اللي كيقولوا كومونتيرات خايبين وهذا، غنقولوا بقاو تقولوا، يعني بنادم راه كيدير. يعني انا ما اختاريتش حياتي، ما اختاريتش، يعني ربي وقسم لي هادشي. يعني بنادم كيعيش كل هداك الشيء اللي مقسم ليه ربي. يعني تا انت غير ما تحقدش على بنادم وما تحسديش، وانت راه عارفش بنادم اش داز عليه.